مراحل. كذلك نوري أشكر جريدة السند وأرحب بكل الأخوات والإخوان اللي جاوا لهذا المركز الرائع بالمناسبة نشجع الكل من ساهم من قريب وبعيد تشييد في هذا المركز اللي هو مع العملية والمصلحة ديال مدينة الانتخابات ديال 2011 تأتي في ظروف استثنائية بامتياز. هذه الظروف هذه أملتها بزاف ديال العوامل. العامل الأول هو ما وقع حوله، كيفاش تفاعل معه المجتمع المغربي. الضغط الثاني كيفاش صاحب الجلالة تعامل مع الضغط، كيفاش كنصدق إلى طرح دستور جديد، وكل ما كانت تنادي به الأحزاب السياسية تجاوز دستور السقف ديال المتطلبات والمطالب ديال الأحزاب السياسية. كذلك تم الاستماع إلى نبض الشارع وما يريده الشباب، وأنجز وتفاعل معه كل الأحزاب الدستور والمجتمع المدني. هذه الانتخابات ديال 2011 إذا أجريت 2011 هو الانتخابات قبل الأوان. الانتخابات المفروض أن تكون 2012 بعد جوان 2012. هذه تكون انتخابات قبل الأوان. وملي كتكون انتخابات قبل الأوان كيتحل البرلمان. يعني احنا في ظروف استثنائية، غادي نحلوا البرلمان وغادي نديروا انتخابات قبل الأوان. يعني كاين شي حاجة في البلاد، كنوجدوا شي حاجة. شنو كنوجدوا التغيير، كنوجدوا حاجة جديدة في البلاد. ما يمكنش نبنيو دار جديدة وما نوجدولهاش اللي يليقوا بها، وما نوجدولهاش كل الحوايج اللي يليقوا بدار جديدة. دار جديدة هو الدستور جديد، خص يكون برلمان جديد، ماشي برلمان جديد بالوجود، برلمان جديد بالطريقة ديال الانتخاب ديال هاد الناس اللي غادي يطلعوا. هو الموضوع اليوم في البرلمان ديال انتاج قوانين جديده والصحه الوطنيه والشباب والنساء، بمعنى كاين وقع حراك في الشارع. هذا الحراك انتقل الى انتاج دستور، من انتاج دستور انتقلنا اليوم الى البرلمان من اجل انتاج قوانين جديده. وهذا الشيء كله هو اللي كيخلينا نقولوا بانه ظروف استثنائيه. كاين قوانين، كاين نمط، كاين امور جديده، ولكن هذا الشيء كله لا يمكن أن نقول أن هناك تغيير إلا إذا كان واحد الشرط أساسي، وهي اللون اللي كتقوم به هذه الجريدة مشكور، وهو المشاركة القوية، ونقنعوا الشعب المغربي والشباب باش يشاركوا في الانتخابات. هناك عدة سياق ديال المشاركة، إما بالترشح وبالانتخاب وبقطع الطريق عن المفسدين. يمكن الإخوان اللي كانوا الحركة اللي كانت في الشارع كانوا كيطالبوا بأمور، يمكن ما وصلناش لكل شيء، لكن وصلنا لحوايج كثير. والتغيير كيكون نهار الانتخاب. إذا أنتجت الانتخابات نفس الوجوه، ماشي نفس الوجوه هي ما يطلعوش، بمعنى وجوه اللي استغلت ظروف، استغلت الفقر، واستغلت المال، واستغلت أمور مشينة للعملية الانتخابية، عاود رجعت غادي يكون اليأس. وإلا ما شاركوش الشباب وغيروا، راه كاين عدة سياق التغيير. ممكن أنه 100 واحد يخرجوا في المدينة ويقولوا بأنه المرشح الفلاني والفلاني فاسدين، راه غادي يوقع تغيير. ولكن أننا مع عدم المشاركة والمقاطعة والجلوس في البيت والاقتراع وإبان الحملة الانتخابية ما غاديش حاجة تغيير. وكل هذا الشيء اللي قمنا به منذ انطلاق الحراك السياسي في المغرب وانطلاق المسلسل ديال الدستور والانتخابات التشريعيه، غادي تكون نتيجه صفر. ما وصلناش للنتيجه، غادي ننتجوا برلمان بنفس المواصفات وممكن بنفس الخريطه، وغادي يعطينا واحد اليأس اكبر. وهذا اليأس اكبر ربما ما غاديش نقدروا نعالجوه لان درنا انتخابات. الانتخابات هو الدواء اللي اليوم كنستعملوه باش نقادوا البلاد، باش ما يوقعش الفتنه، باش ما توقعش التجاوزات، باش ما توقعش الفوضى. وهذا الدواء سيكون دواء فاعل، خص يكون المفعول ديالو مزيان. وباش يكون المفعول ديالو مزيان خص كل الجسد يكون متهيئ لاستيعاب هذا الدواء اللي هو الانتخابات، واللي بدايه المسلسل ديالها هو الانتخابات التشريعيه. والدستور الجديد اعطى حاجه اساسيه
الانتخاب اليوم ما بقاش غادي نمشي نصوت على فلان ولا الحزب الفلاني، كنمشي نصوت على برنامج يعطيني الاغلبيه، يعطيني وزير اول، وفي الدستور الحزب الاول يكون من الوزير الاول. وبالتالي اليوم عندنا واحد المهمه صعيبه، واننا نختاروا برنامج، نختاروا مرشح ديال الحزب اللي المفروض انه هو اللي تكون عنده الاغلبيه. وبالتالي هذا الشيء كله، هذه الظروف تجمعت باش تعطينا كما قلت لكم في الاول ضرب استثنائي بامتياز. كذلك انا لا اشاطر الراي السي عبد العزيز الترتاتي، الامل خصو يكون عندنا. وربما احنا نشوفوا شي حركات، هذه الحركات كانت في المغرب منذ الاستقلال، ولكن العزيمه ديال الاحزاب وديال الشعب المغربي قادره بانها توقف هذا الشيء. وخص يكون عندنا الامل، كاين الامل ديال الدوله، كاين الضمانه ديال صاحب الجلاله، كاين الشعب المغربي اليوم الواعي، راه في الشوارع كيطالب بامور كنا نخافوا نقولها غير ديورنا. بمعنى كاين ظروف اليوم اللي ما تخليناش نخافوا على مستقبل المغرب، كاين ظروف اللي تخلينا ما نخافوش على نزاهه الانتخابات، كاين ظروف وكاين ضمانات اللي تخلينا اننا نجاهدوا باش نقطعوا الطريق وباش ما نخليوش اذا كانت شي حاجه كتير يمكن تكون. ويظهر لي انه الامل موجود، انه ما يمكنناش نحكموا على حوايج ظاهريه، راه حنا ماشيين حاجه مرحله بمرحله. لحد الان الامور راه ماشيه يمكن بواحد شويه السرعه، لانه الوقت بغى هكذا، بغانا باش نمشيو بسرعه باش نجيو برلمان باش الامور تبين، الحكومه تشتغل ويكون الوزير الاول رئيس الحكومه من الحزب الاول، وتكون عرف ان حكومه ديمقراطيه انتجتها انتخابات نزيهه. وهذا لا يعني انه هذا الزربه اننا نديروا اخطاء. الزربه تكون، ولكن الاخطاء ما خصهاش تكون، لانه المستقبل المغربي اليوم كيتبنى، وخصنا ما نمنعوش هذه الفرصه. وخص الانتخابات الاولى ديال الدستور الجديد ما خصناش تكون انتخابات فاسده، ولا انتخابات ما نكونوش في الموعد، لانه كل ما سوف ينتج بعد الانتخابات التشريعيه غادي يكون صوره مطابقه للانتخابات التشريعيه. والمستقبل ديال المغرب اليوم رهين بالانتخابات ديال 25 نوفمبر، اذا كانت 25 نوفمبر. شكرا.